بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة عسى ربكم
بين أيديهم وبأيمانهم
ما شاء الله يا أستاذ، ما شاء الله. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فلم يغنيا عنهما من الله شيئا كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما
وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. ومريم ابنة عمران
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله يا أستاذ، ما شاء الله، سم كمال. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.